Salut les filles، ça va؟ المهم راني متكيه، عاد تكيت صراحه، زعما ماشي تقولوا نهار كامل. المهم شحال تدو اختي باش نبان مزيان. المهم اليوم تخيلي واكله رايبي و ميريندينا فقط، ولاول مرة في التاريخ، ما يمكنش. وتخيلي لحد الان ما فياش فيا الجوع، فهمتي؟ فيا الجوع ولكن هكا l'envie باش ناكل وكذا لا. دابا حتى الا كليت ناكل غير باش نسد الجوع وصافي. واو، عرفتوا باش بداك الدواء اللي هذا، صراحة اقسم بالله العلي العظيم، انا قلت لكم ما غاديش يسد ليا الشهيه، غادي نخرج نقولها ونوريه، ولكن شفتو حتى الا عطاني مفعول ما غنوريهش باش تاكدوا انني ما دايرش collaboration ولا حتى شي حاجه. واخا هكا ما غنوريهش. صراحة عجبني الحال منين سد ليا الشهيه. اليوم كاع ما كليت والو والو، اليوم قياله بلا حتى حاجه.